أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إن إن في خلق السماوات واختلاف الليل والنهار إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما في البحر بما जी पढ़िए بما ينفع الناس وما أنزل الله واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل بما ينفع الناس بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء بما ينفع بما जी بما पढ़िए ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها
فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة. وبه الأرض فأحيا توجه سے سنے. فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة. فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة. فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة. وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. وتصريف الرياح وتصريف الرياح وتصريف الرياح وتصريف في الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وتصريف الرياح وتصريف الرياح وتصريف الرياح وتصريف الرياح وتصريف الرياح والسحاب المسخر وتصريف الرياح والسحاب المسخر وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. والسحاب बेटा وتصريف الرياح وتصريف الريح رياح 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 والسحاب المسخر بين السماء والأرض. شاباش. وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. والأرض لآيات لقوم يعقلون. والأرض لآيات لقوم يعقلون. والأرض لآيات لقوم يعقلون.
والأرض لآيات لقوم يعقلون لآيات لآيات لقوم يعقلون. آيات لقوم لآ- لآيات لآيات لقوم يعقلون ठीक है, अब दोबारा पढ़िए शुरू से. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار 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 قاف موटा करें. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار बेटा आपकी तवज्जो नहीं है. إن في خلق السماوات إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وال وال واختلاف الليل पढ़िए. واختلاف والنهار واختلاف والنهار والفلك التي تجري في البحر في البحر بما في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء شاباش. من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة
مما فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة من ماء فأحيا مما فأحيا فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة مما فأحيا به الأرض بعد موتها فيها ب... و- وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض وتصري وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين بين السماء السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون بين السماء في الأرض لآيات والأرض والأرض لآيات لقوم يعقلون दोबारा पढ़े बई न समाई से وإلى बई न समाई दोबारा पढ़िए بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون बेटा सबक में बहुत गलती आ रही है सही से याद करके लाना है आपने ठीक है ठीक है कम से कम 10 मरतबा दोहरा लें